السلام عليكم. غيرت شكل شخصيتي صراحة، مش أنا اللي رسمتها بل أحد أصحابي وساعدني فيها. شكرا لنيرو، وهو كمان كان يعمل معي في قناتي الأولى، ادعموه. بالمناسبة، احنا ما استوحينا هذا الارت ستايل من أي أحد إطلاقا. لست أنت من قلد أسلوب رسمي؟ على كل حال، خلونا نرجع لموضوعنا. البكالوريا هي أكثر امتحان مرعب في الجزائر حرفيا، خاصة اللي يدرسون آخر سنة لهم في الثانوي. الصراحة المرعب مش في الاختبارات، المشكلة أنه عائلتك والأساتذة وحرفيا البلاد بأكملها تعتبرها شيء عملاق، وتحس أنك لو ما نجحت فيه بدأت نهاية العالم من يدك. هي الصراحة مش زي كده أصلا، الدولة بس عايزة تحمسك وشي زي كده. على كل حال، راح أحكي لكم قصتي مع البكالوريا وما بعدها. وأنا من الناجحين في البكالوريا، ورسميا صرت طالب جامعي. عام البكالوريا كان صعب نوعا ما. تخيل تحفظ منهج كامل من البداية للنهاية، مليون درس درسته وحفظته وسجنته في عقلك، وضيعت عام من عمرك عليه، وفي الأخير تلقى درس أو درسين في الاختبار، والاختبار ساعتين أو 3. كنت أدرس بلا توقف من الصبح لليل. الفترة الوحيدة اللي كنت أرتاح فيها كان وقت النوم. حتى في الإجازات كنت أدرس، عطلة الشتاء وعطلة الخريف وعطلة الربيع كنت أدرس، وكمان في رمضان 30 يوم وكمان كنا في عطلة كنت أدرس كل ليلة، بس مواد حفظ زي تواريخ الحرب الباردة وتواريخ احتلال الفرنسي للجزائر وأشياء زي كده. بس 10 أيام قبل الاختبارات كانت أصعب من كل ما سبق بمليون مرة. كنت أحل اختبارات من 2020 حتى العام الماضي وفي كل المواد. وبعدها بدأت الحرب المدرسية الثانية، وهي الباك بالطبع. الحرب الأولى كانت شهادة التعليم المتوسط بالمناسبة. خلونا نرجع للبكالوريا، وكانت مش زي اللي تخيلته. أغلب المواد كنت أحسها سهلة، وزي كل عام بكالوريا يعطوك ورقتين وأنت تختار. بس بعض المواد كما أي اختبار بكالوريا طبيعي يعطوك ورقة سهلة وورقة صعبة، ومرات ألقى الورقتين اثنينهم سهلين، ومرات ألقى ورقة أصعب من الثانية، زي اختبار الفرنسي واختبار الرياضيات. بس كان أسهل فترة اختبارات مريت بها على الأقل. وبعدها أخيرا استراحة المحارب، بعد عام من القتال أخيرا أقدر أعوض التعب اللي تعبته في الدراسة. بس في شيء كان يخرب تلك الراحة، أنا وهي إعلان النتائج. الصراحة هو خرب راحة جميع تلاميذ الجزائر إلا أنا. تقدروا تقولوا أني كنت بارد من الخارج بشأن النتائج، ما كنت مهتم، وكان عندي شعور أني ناجح حتى ولو شوي، بس أنا كنت أتعذب من الداخل. وبعدها جاءت يوم النتائج، كنا مسافرين عشان الصيف ونزور العائلة وكان كل شيء تمام. حتى واحد من أفراد العائلة اتصل على أبوي وقال أنه النتائج اليوم. فجأة كل الخوف اللي كان مفروض يجيني راح لأبي بدلا عني، واليوم كله هم خايفين وأنا مازلت بارد، مازلت مش مهتم، وكأنه شيء ما يستحق. وبعدها لما جينا العاصمة ودخلنا البيت لقيناه شبه مهجور بسبب التراب اللي فيه، ورحنا ننظف البيت بسرعة قبل ما يجي الوقت عشان النتائج بالطبع. وبعدها بدينا نسمع زغاريد في كل مكان، الوقت لسه ما إجا، واحنا نعاني من انقطاع شبكة الاتصال وشبكة الانترنت فجأة في هواتفنا.
حتى جتني فكرة أني أتصل على أستاذ الإنجليزية اللي حرفيا صرنا أصحاب من ذاك اليوم، وقال أني ناجح. فجأة حرفيا كل أفراد العائلة دخلت البيت وجت عشان تبارك بالمال بالطبع. بعد كل هذا اكتشفت أنه عام كان يستحق حرفيا، كل ذاك التعب اللي تعبته ما راح على الفاضي. وبعدها سجلت في الجامعة، وكما قلت في البداية صرت رسميا طالب جامعي. شكرا لكل أستاذ في المدرسة واليوتيوب درسني وتعب عشاني وعشان بالطبع تلاميذ البكالوريا، وشكرا على عائلتي على التشجيع خاصة أمي، وشكرا لكم على المشاهدة. وكالعادة ما تنسوا اللايك والاشتراك ونشر المقطع، وكمان شكرا لنوتي على إظهار قناتي في بثها، وأنا راح أعمل على الالتزام بنصايحها بالطبع. إذا عايزين تشوفوا فيديو مفيد عن كيف تتحكموا بوقت فراغكم شوفوا هذا الفيديو، وإذا عايزين تشوفوا فيديو طقطقة على أنيميترز العرب شوفوا هذا الفيديو.